بغيت نسولك، انت اللي كيخطبوك البيلوطات د الطياير، ما خطبوك الشيافر د كيران، ما خطبوك، ما بان لك سبحان الله غير pilote، ما بانت لك شي حاجة اخرى اكثر من السما. داكشي علاش طلعتي للسما. علاش ملي كتمشي كتزوج بشي واحد تركي هو موسخ ومقطع، وكتمشي كتغسلي له رجليه وكذا، وكديري كل ما فوسعك، وما كتشكى ما كتهضر، وكتهزيها في قلبك وكتكوي، ما تقدري تشكي لا لوالديك ولا للناس. عمرنا سمعنا شي وحده كتشكي مشي تركي، واخا حنا عارفين التركيين شنو كيديروا لكم. عاوتاني وليتو عاوتاني الكحل. دابا الافريقي كطلبي له داك الدفوع وداك الزهاج اللي كنتي كطلبيه للمروكي، والله ما تقدري بالله، اقسم بالله انت كتزيدي تعطيه الفلوس وساده فمك وما تقدريش تهضري، لحقاش انت كمونيه. المغربي خصك تسوسي له العظم ديالو، تسلخي على والديه، تحيدي له باه، تحيدي له ماه، تحيدي له خوتو من الطريق، تحيدي له الكلوه ديال اليمين زوله له ولا الشمال ولا المهم، وما كرهتيش تزوليه بلو بجوج. اوف عليكم، خصكم اللي يعذبكم. حتى هنا حتى مع المغربي كتبغي غير الراجل اللي يعذبك، واللي ولد الناس وكذا ما كتبغيهش، ودايرين هكا في الطبيعة ديالكم سبحان الله العلي العظيم.